السلام عليكم، مرحبا بكم على قناة اس بي شانيل. كنتمنى انكم تكونوا في افضل حال. في الفيديوهات السابقه كنا شفنا لي زادجيكتيف كاليفيكاتيف لي بلوز اوتيليزي اون فرونسي، اي الصفات الوصفيه الاكثر استعمالا في اللغه الفرنسيه، اي اللي كنستعملوهم في الحياه اليوميه. وكنت قلت لكم داك الساعه راه هذا ماشي درس، يعني ماشي لوسون، ولكن غير شفنا اللي كنستعملوهم باش نكونوا فاهمين المعنى ديالهم. انما اليوم ان شاء الله كاين درس، يعني كاين لوسون. على داكشي كنقول لكم تبعوا معايا مزيان، ان شاء الله كلشي غادي يكون بخير. قبل ما نبداو الدرس غادي نشوفوا شنو هما لي زادجيكتيف كاليفيكاتيف. غادي نديرو تذكير ديال الديفينيسيون ديالهم، اي تذكير للتعريف. L'adjectif est un mot ajouté à un nom ou pronom pour lui apporter un complément d'information concernant sa qualité ou son état. En règle générale, il s'accorde en genre masculin ou féminin et en nombre singulier ou pluriel. كيف ما لاحظتوا حاولت انني نبطئ الطريقه باش قريت التعريف ديال لي زادجيكتيف باش تسمعوا معايا حتى لا برونونسياسيون ديال لي مو العاديين. اذا الصفه هي كلمه تضاف الى اسم او ضمير لتقديم معلومات اضافيه حول جودتها او حالتها. كقاعده عامه الصفات تتوافق على الجنس الذكر او الانثى وفي العدد المفرد او الجمع. l'adjectif est un mot، يعني الصفه هي كلمه. الصفه كلمه كنزيدوها على واحد الاسم ولا على واحد الضمير. علاش كنزيدوها؟ باش نضيفوا واحد المعلومه، يعني نصيفوه، يعني نوريوه هذاك الاسم، نعطيوه واحد الصفه، يعني نبينوه. ولا راني ندفش. l'adjectif est un mot ajouté à un nom ou pronom، يعني l'adjectif الصفه راها واحد الكلمه اللي كنزيدوها على السميه ولا على الضمير. علاش كنزيدوها؟ باش نقدموا واحد المعلومات اضافيه، يعني نزيدوا واحد المعلومه لداك السميه، بحال نعطيوها معنى، داك الاسم نعطيوه معنى، نعطيوه صفه اللي كتخص اما الكاليتي ديالو ولا ليطا ديالو. وقلنا في الريغل جينيرال il s'accorde en genre. كيفاش il s'accorde en genre؟ يعني كنديروا لا كورديناسيون ديال هاد لادجيكتيف. بمعنى اخر، الا كان لو نون ولا لو برونون ماسكولين راه حتى لادجيكتيف، يعني الصفه غتكون ماسكولين. اما الا كان لو نون لو برونون فيمينين راه حتى لادجيكتيف فيمينين، يعني الصفه كتتبع الاسم. اذا كان الاسم ماسكولين يعني مذكر راه الصفه غادي تكون مذكر. الا كان الاسم فيمينين يعني مؤنث راه الصفه غتكون مؤنث. وكذلك اون نومبر، يعني الا كان الاسم سينغولي اللي يعني مفرد حتى لادجيكتيف تكون سينغولي، الا كان بلوريال حتى هي غتكون بلوريال. في الاول في هاد الدرس ان شاء الله حنا غادي نشوفوا غير من الماسكولين للفيمينا، اما السينغولي بلوريال غادي نشوفوه في فيديو جاي باش ما نطولش عليكم. دابا الصفه ملي كتكون مع اسم مذكر كتكون مكتوبه ومنطوقه بشكل، وإلا كانت مع اسم مؤنث كتبدل. وحنا غنشوفوا اليوم كيفاش كتبدل هاد الصفه من المذكر للمؤنث. كي قلنا بان الصفه اللي هي l'adjectif كتبدل من masculin للفيمينين، يعني من المذكر للمؤنث. En général, pour former le féminin des adjectifs, on ajoute e au masculin. يعني بشكل عام لتشكيل الصفة الأنثوية نضيف e إلى المذكر. يعني ملي كيكون عندنا واحد l'adjectif اللي هو مذكر وبغينا نردوه مؤنث غادي نزيديلو e في غالبية لي زادجيكتيف. وعلاش كنزيدو له او، علاش كنبدلو هاد لادجيكتيف اصلا من المذكر للمؤنث؟ حيت هو كيتبع لنا الاسم. بحال اللي قلنا شنو كاين في القاعده. هنا عندنا مثلا الماسكولين اللي هو المذكر ديال بانال، بانال تافه. هاد بانال الا بغينا نردوه فيمينا يعني مؤنث كنزيدو له او في التالي. بحال قلنا في العربيه عندنا تاء التانيث، بحال هنايا تافهه، داك تاء التانيث في الفرنسي هي الاو. هادشي غير في الغالبيه ديال الكلمات، يعني في غالبيه ديال لي زادجيكتيف. اما كاينين لي زادجيكتيف اللي ما كنزيدولهمش غير الاو، كنبدلو فيهم شي حوايج.
عندنا كريم اي بانال، يعني كريم تافه، ولكن كريمة اي بانال لا، كريمة تافهة. هنا كيف ما لاحظنا طريقة النطق يعني لا برونونسياسيون كاع ما تبدلات، ولكن في الكتابة زدنا الاو بانال. عندنا كريم مذكر ولكن كريمة مؤنث. الحالة الأولى ديال تغيير المذكر للمؤنث ديال لي زادجيكتيف كنزيدو الاو. اما كاين حالات وحده اخرين بحال مثلا هذه الحالة الثانية، si le masculin se termine par e le féminin reste identique، يعني إذا كان المذكر ينتهي بحرف e فالمؤنث يبقى كما هو. قبيله قلنا خصنا نزيدو او ياك، ولكن هنايا الا كان ديجا هذاك الماسكولين يعني داك الاسم المذكر يعني داك الكلمه المذكره ديجا كتنتهي لنا باو، يعني راها كتسالي باو، ما نزيدو لها، ما كاينش تاء التانيث. عندنا مثلا هنا الماسكولين هي تريست، تريست اللي كتعني حزين. الفيمينا ديال تريست راه كيبقى هو علاش؟ حيت كيتسالى باو، ما عندنا ما نزيدولو. تريست حزينه حتى هي تريست، يعني تريست تقدر تكون كتعني لنا حزين او حزينه على حسب لو نون، هو اللي كيفسر لينا واش تريست غادي تكون مذكره ولا مؤنثه. مثلا هنا حيت عندنا كريم اي تريست غادي نعرفوا ان حزين حيت كريم راجل مذكر، اما كريمه اي تريست هي كريمه حزينه حيت مؤنث. كنعرفوها غير بالاسم، اذا كان اسم مذكر راه تريست هنا مذكر، واذا كان تريست مؤنث راه هنا تريست مؤنث. حالة واحدة أخرى quand le masculin se termine par une consonne non prononcée بحال T, D أو لا S. on l'entendra au féminin à cause du E. إذا كان المذكر ينتهي بحرف غير منطوق إما D ولا T ولا S يسمع في المؤنث بفضل حرف ال E. غادي نفسرو هنايا. عندنا المذكر اللي هو الماسكولين بحال انتيليجون، هو انتيليجون كيتسالى لنا بالتي، حنا قلنا هنا التي ولا الدي ولا اس. تقدر تكون غران، تقدر تكون بريسي، تا هما كيتنتهيو لنا بهادو. هنا عندنا التي موي ياك، انتيليجون التي ديالها موي ما كتنطقش، ولكن كي قلنا فاش كنديروا الفيمينا ديالها كنزيدوا الاو كتولي هاد التي ما مويش، كتولي منطوقه، كتولي برونونسي. انتيليجون كتعطينا ذكي، وانتيليجونت هي ذكيه. عندنا كريم اي انتيليجون، ولكن كريمه اي انتيليجونت. قلنا باللي لادجيكتيف كيتبع لو برونون اولا لو نون. هنا عندنا لو نون كريم، نحيت كريم اي ماسكولين، انتيليجون كتكون ممنطوقالوش للتي. اما ملي عندنا كريمه فيمينا يعني مؤنث انتيليجونت كتنطق لها تي. حاله واحده اخرى quand le masculin se termine par EUX on le change en EUSE، يعني ملي كتسالى ب E كيرجع EUS. إذا كان المذكر ينتهي ب EUX يغير إلى EUSE في المؤنث. هنا عندنا المذكر الماسكولين heureux، ها هو كينتهي لنا ب EUX في المؤنث ديالو، يعني في الفيمينين ديالو كيرجع لنا heureuse، حيت قلنا كنحيدو ال EUX وكترجع EUSE. يعني heureux هي سعيد، و heureuse هي سعيدة يعني فرحانة. عندنا كريم اي heureux، ولكن كريمة اي heureuse. حيت كريم est un nom masculin ف heureux كتكون masculin، ولكن كريمة est un nom féminin يعني heureuse حتى هي غادي تكون féminin، l'adjectif ديالها غتكون féminin. حالة واحدة أخرى quand le masculin se termine par teur يعني TEUR on le change en trice يعني TRICE. إذا كان المذكر ينتهي بتور يصبح trice. عندنا المذكر كينتهي بأور بحال ديريكتور، ديريكتور كترجع لنا كنحيدو ديكتور كترجع لنا تريس كتولي ديريكتريس، ديريكتريس مديرة. كريم اي ديريكتور، كريم non masculin، directeur adjectif masculin. كريمة est directrice، كريمة est un nom féminin مؤنث يعني تا l'adjectif مؤنثة غتولي directrice. حالة واحدة أخرى quand le masculin se termine par heure
se change en euse. الأور كتبدلنا بأوز. إذا كان المذكر ينتهي بأور فإن المؤنث يغير إلى أوز. عندنا هنا المذكر هو trompeur اللي هو مضلل، يعني واحد السي اللي كيدلك على الحقيقة ما كيعطيكش راس الخيط. متلاعب trompeur قلنا EUR كنبدلو EUR ب EUSE كترجع trompeuse في المؤنث يعني مضللة في الفيمينا. كريم est trompeur يعني كريم مضلل et كريمة est trompeuse. كريم non masculin l'adjectif تاهو غيكون masculin. كريمة non féminin l'adjectif تاهي féminin. Quand le masculin se termine par F on le change en VE. إذا كان المذكر ينتهي بF فالمؤنث يغير بVE. هنا عندنا المذكر ديال sportif sportif اللي كتعني رياضي، في المؤنث كترجع يعني في الفيمينا كترجع sportive حيت الF كترجع لنا VE قلنا في الفيمينا. كريم est sportif ولكن كريمة est sportive حيت كريم est un nom masculin اسم مذكر l'adjectif تاهو غيكون masculin تاهو يكون مذكر. كريمة est un nom féminin l'adjectif تاهو غتكون féminin. Quand le masculin se termine par ER on le change en R. E accent grave RE. إذا كان المذكر ينتهي ب ER فإن المؤنث ينتهي ب R E accent RE. مثلا هنا الماسكولين ديال fier اللي هي فخور كترجع لنا في الفيمينا fier نفس الطريقة ديال النطق تقريبا، ولكن في طريقة الكتابة كتبدل. كنحيدو هاد ER اللي في الأخير كنردوها ب E accent RE. كريم est fier يعني كريم فخور، ولكن كريمة est fière بال E accent RE. علاش؟ حيت كريم c'est un nom masculin يعني مذكر، يعني حتى فيغ غتكون مذكر. اما كريمة est un nom féminin يعني مؤنث، حتى فيغ ديالها غتكون مؤنث حيت قلنا l'adjectif كتبع الاسم اللي درتو كديرو. او ا يو يعني او في en final se transforme en L E de L E. إذا كان المذكر ينتهي ب O يغير إلى L في المؤنث. عندنا مثلا nouveau اللي هي حاجة جديدة في المؤنث ديالها، يعني في الفيمينا كترجع نوفيل. يعني نوفو هي جديد ونوفيل هي جديدة، وقلنا فوقاش كنبدلو هاد نوفو لنوفيل ملي كيكون الاسم. إذا كان الاسم مذكر حتى l'adjectif مذكر، كان الاسم مؤنث حتى l'adjectif مؤنث، يعني l'adjectif تابع الاسم. ذكر تا هو ذكر، الأنث تا هو أنث. attention كاينين دي زادجيكتيف اللي المؤنث ديالهم مفيهش القاعده، هما هكا خاصك تكون عارفهم. بحال مثلا دو كترجع دوس في الفيمينا، فو كترجع فول في الفيمينا، با كترجع باص في الفيمينا، غريك كترجع غريك في الفيمينا. هنايا طريقه ديال النطق وحده، ولكن طريقه الكتابه كي شفتوا كتبدل. كنزيدو كولون او في لافان ديال غريك. فخي كترجع فخيش في الفيمينا، غرو كترجع غروس في الفيمينا، بوبليك. كاين شحال من واحد اللي ما عندوش ديفيكولتي في الفرنسي ولكن ما كيعرفش علاش بوبليك كتكتب شي مرات بالسي شي مرات بكولون او في الاخر. قضيه غير قضيه واش ماسكولين ولا فيمينا. الا كانت مع الماسكولين راها كتكتب في السي في الاخير، اما الا كانت فيمينا فهي بالكولون او في الاخير. ميور كترجع ميور كنزيدو لها غير الار، كنزيدو لها هي الاو. ميور فيمينا كنزيدو لها هي او. كيف ما قلت لكم، علاش قلت لكم اتونسيون؟ حيت ها نتوما كتسالي ب او ار وما كتنطبقش عليها ديك القاعده اللي قلنا، حيت هكا كتكتب. يعني ديما كاينين دي زيكسيبسيون في اي لغه، راه كتلقى كاينه القاعده وكاينين شي حوايج اكسبسيون كيخرجوا من الجنب. مالين ماليني، سيك سيش، فيو كترجع فياي، بلون كترجع بلونش، لون كترجع لونغ. قلنا الصفة هي كلمة كنزيدوها على الاسم وعلى الضمير باش نضيفوا له معلومات، ياك.
ولأن هاد الصفة كتبع السمية. إلا كانت الاسم ولا لو برونون مذكر فهو تا هو كيكون مذكر. إلا كان الاسم ولا الضمير مؤنث فحتى داك لادجيكتيف كيكون مؤنث. لادجيكتيف تابع الاسم، كان مذكر كيكون مذكر، كان مؤنث كيكون مؤنث، اللي دارو يديرو. كاين القاعدة كيف ما قلنا ديال هذوك المذكر والمؤنث. دابا لي زادجيكتيف من المذكر المؤنث كيتبدلوا كيبقاوش هما على داكشي كاينه قاعده اللي كتحكمهم ماشي غير هكاك. القاعده كتقول on ajoute e au masculin، يا اما on ajoute e au masculin يا اما l'adjectif reste identique ملي كتكون كتسالي ب e بحال اللي قلنا triste، يا اماeux devient euse، يا اما ter كترجع trice، يا اما eur كترجع euse، يا اما f كترجع ve، يا اما er كترجع e accent grave re، يا اما o كترجع l. ولاني قلنا كاينين شي حوايج اللي كيخرجوا من الجنب اللي شفناهم في اتونسيون. كنتمنى انني نكون قدرت نوصل الميساج، واللي عنده شي مشكله ولا ما فهمش شي حاجه يخلي لي تعليق وانا غادي نحاول نعاود نشرح له على قدر المستطاع. اليوم شفنا من الماسكولين الفيمينين، المره الجايه نشوفوا السينغولي والبلوريال. تلقاو فيديو جديد، مع السلامه.